السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. और मुहाजिरीन और अंसार में से सब الترجمة الأردية لهذه الآية كما يلي: هذه الآية تذكر صحابة النبي صلى الله عليه وسلم الذين سبقوا وحازوا المركز الأول في الروحانية وتقدموا على الجميع في ارتقاء المعايير الرفيعة للإيمان والعمل بحسب تعاليم الله. فهؤلاء قد آمنوا قبل الجميع وتركوا نماذجهم قدوة لمن يأتي بعدهم لكي يقلدهم الآخرون. فقد وصف الله الصحابة هنا في هذه الآية بأنهم مثل يحتذى به، وأعلن أنه قد رضي بمستوى إيمانهم والأعمال التي أنجزوها، وهم أيضا اتخذوا الفوز برضوان الله الغاية المنشودة في حياتهم. فقد قال الله تعالى: إن الذين سيتبعونهم ويحرزون الإيمان والإخلاص والوفاء والأعمال الصالحة سينالون الأجر والنعم من الله على الدوام.
لقد كشف الله على النبي صلى الله عليه وسلم مكانة صحابته الرفيعة، ووصف اتباعهم وسيلة الاهتداء. فقد ورد في حديث عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سألت ربي عز وجل فيما يختلف فيه أصحابي من بعدي، قال: فقال لي: يا محمد، إن أصحابك عندي بمنزلة النجوم في السماء، بعضها أضوأ من بعض، فمن أخذ بشيء مما هم عليه من اختلافهم فهو عندي على هدى. ولقد قال سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أصحابي كالنجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم. فهذه هي المكانة الرفيعة التي بينه الله لصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، فكل واحد منهم لنا بمنزلة نبراس الطريق. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام عن مقام الصحابة: وكيف كان الله راضيا عنهم وكانوا راضين عنه. لقد أبدى الصحابة في سبيل الله ورسوله إخلاصا حتى جاءهم نداء: رضي الله عنهم ورضوا عنه. هذا هو المقام السامي الذي ناله الصحابة، أي رضي الله عنهم ورضوا عنه. إن الألفاظ عاجزة عن بيان محاسن هذا المقام وكمالاته. الرضا بالله تعالى ليس بوسع كل إنسان، بل هو أعلى مقام التوكل والتبتل والرضا والتسليم، الذي إذا بلغه المرء لما بقي عنده شكوى من الله. الأمر الذي يتبين منه أن الصحابة كانوا قد اجتازوا مدارج المعرفة والسلوك كلها. ثم يقول حضرته ناصحا وموضحا هذا الموضوع: طهروا قلوبكم ليرضى الله عنكم وترضوا عنه. أي يجب ألا تبقى عنكم أي شكوى من الله، ولنيل رضاه يجب عليكم إيصال صدقكم ووفائكم إلى الكمال، ورفع معايير طهارتكم أيضا إلى الكمال، واحراز أرفع مستويات الطاعة أيضا، وبذلك سيرضى عنكم مولاكم وترضون عنه. يقول المسيح الموعود عليه السلام: وسيجعل في أجسامكم وأعمالكم بركة، أي بعد تحقق هذه المكانة تنال البركة.
إذن إن الصحابة قدوة لنا إذا كنا نريد الفوز بقرب الله، فقد وصفهم الله قدوة تحتذى بها ونجوما نيرة، حتى لو كان بدا لنا أنهم كانوا يختلفون فيما بينهم. وهذا ما أخبرنا به النبي صلى الله عليه وسلم عن مكانة صحابته ودرجتهم، وقال: الله الله في أصحابي، الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله يوشك أن يأخذه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم في موضع آخر: لا تسبوا أصحابي. يقول حضرة الخليفة: ففي المسلمين فرق شتى يتبادلون التهم الكثيرة، وخاصة الشيعة يتهمون الصحابة كثيرا، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. فهؤلاء الناس الذين مكانتهم ومرتبتهم سامية جدا، وهم قدوة لنا، وعلينا أن نتبعهم إذا كنا نريد رضوان الله تعالى، ودونك أن نتكلم ضد أحدهم، أو أن يخطر ببالنا أن نفحص مكانة أحدهم في ضوء معاييرنا المخترعة، فهذا باطل. لقد أخبرنا سيدنا المسيح الموعود عليه السلام عن مكانة الصحابة ومرتبتهم أكثر، فقال: ينبغي أن تنظروا بعدل إلى ما قدمه صحابة هادينا الأكمل صلى الله عليه وسلم من تضحيات في سبيل الله ورسوله. لقد أخرجوا من ديارهم واضطهدوا وتعرضوا لصنوف المصائب وقتلوا، ومع ذلك لم يبرحوا يمضون قدما بصدق وصفاء. فما الذي جعلهم يضحون بأرواحهم هكذا؟ إنما سبب ذلك أن لمعان فورة حب الله الصادق كان قد وقع في قلوبهم. ولذلك فلو قارنتم النبي صلى الله عليه وسلم بأي نبي فلن تجدوا له مثيلا من حيث التعاليم وتزكية النفس وتكريه الدنيا وحطامها لأتباعه، وجعلهم ينظرون نفوسهم في سبيل الحق بشجاعة. هذه هي مكانة أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. أما المحبة والألفة المتبادلة بينهم فقد رسمها الله تعالى في كلمتين، إذ قال: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، أي لولا أن الله ألف بين قلوبهم لما أمكن تأليفها ولو أنفق جبل من ذهب. والآن هناك جماعة أخرى، وهي جماعة المسيح الموعود عليه السلام، والتي عليها أن تتصبغ بصبغة الصحابة. أما الصحابة فكانوا قوما أطهارا، بحيث إن القرآن الكريم زاخر بالثناء عليهم، فهل أنتم مثلهم؟ فإن الله تعالى يخبر أنه سيكون مع المسيح الموعود قوم يكونون أمثال الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين.
كان الصحابة قوما ضحوا بأموالهم وأوطانهم في سبيل الله، وتخلوا عن كل غال ورخيص. لا شك أنكم قد سمعتم كثيرا قصة سيدنا الصديق الأكبر رضي الله عنه، فذات مرة أمر الناس بالإنفاق في سبيل الله، فجاء بكل ما في بيته. فلما سأله النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا تركت في البيت؟ أجاب: الله ورسوله. كان من رؤساء مكة، ومع ذلك اكتفى من اللباس برداء من الصوف كالفقراء. اعلموا أن هؤلاء القوم كانوا قد استشهدوا في سبيل الله، لقد قيل لهم إن الجنة تحت ظلال السيوف، أما نحن فلم نعامل بهذه الشدة، إذ ورد فينا يضع الحرب، أي أنه لن تكون حروب في زمن المهدي. ثم قال عليه السلام وهو يبين عن كيفية حياة الصحابة: انظروا، هل غلب كبار صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم على الكفار لأنهم كانوا مولعين بعيش هني وطعام شهي؟ كلا، لم يكن الأمر هكذا. لقد وردت صفتهم في الصحف السابقة أيضا أنهم يقيمون الليل ويصومون النهار، وأنهم يبيتون ذاكرين متفكرين. أما وكيف كان عيشهم؟ فإن الآيات التالية ترسم أسلوب حياتهم رسما تاما: ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم، ويا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. قال عليه السلام: والرباط هي تلك الخيول التي تربط على حدود العدو. فالله تعالى يأمر هنا الصحابة بأن يكونوا مستعدين لمواجهة العدو، ونبههم باستخدام لفظ الرباط إلى الاستعداد التام والحقيقي. عهدت إليهم مهمتان: أولاهما محاربة العدو الظاهري، والثاني المحاربة الروحانية، أي أمروا بالرباط للمحاربة الروحانية أيضا، فلا بد من الاستعداد الحقيقي لذلك. يقول عليه السلام: والرباط يطلق في اللغة على النفس وقلب الإنسان. من لطائف الأمر أنه لا يعمل من الخيل إلا ما يكون مروضا ومعلما. في هذه الأيام يتم ترويض الخيل وتعليمها على هذا النحو، حيث يعنى بتربيتها وتعليمها كما يعلم الأطفال، ويربون بحيطة وعناية خاصة. إذا لم يتم تدريبها وترويضها فلا تصلح لشيء مطلقا، وتكون مجلبة للخطر والضرر بدلا من أن تكون نافعة. يقول حضرة الخليفة: كذلك ثمة حاجة لتدريب النفس ولترويضها ولتعليمها، فلن يتم الرباط ما لم يسعى المؤمن للرقي العلمي والعملي ويكبح النفس أيضا. ماذا كانت نماذج الصحابة التي كانت نتيجة قوة الرسول صلى الله عليه وسلم القدسية؟ أقدم بعض هذه النماذج، منها نموذج سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، الذي قد ذكرته في مقتبس المسيح الموعود عليه السلام، أنه أحضر جميع أغراض البيت في سبيل الدين. والآن اسمعوا واقعة تبين تواضعه. مرة كانت بين أبي بكر وعمر محاورة وطال النقاش، وربما ارتفعت الأصوات، فأغضب أبو بكر عمر،
فانصرف عنه عمر مغضبا، فاتبعه أبو بكر يسأله أن يستغفر له. ربما احتد الصوت في الغضب فاعتذر، فلم يقبل عمر اعتذاره، فأقبل أبو بكر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقص عليه الخبر، وقال: ذهبت إليه وسألته أن يغفر لي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغفر الله لك يا أبا بكر. وبعد قليل ندم عمر على ما كان منه، أي شعر بأنه هو المخطئ فندم، وذهب إلى بيت أبي بكر رضي الله عنه ولم يجده في بيته، فأقبل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فحين رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم تمعر واحمر وجهه من الغضب. وحين رأى أبو بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم ساخط على عمر، برك على ركبتيه وهو يقول للنبي صلى الله عليه وسلم: والله أنا كنت أظلم، فاعف عن عمر. هذا كان تواضعه وخشيته من الله، وكان عمر رضي الله عنه أيضا نادما وجاء ليستعفي، فكلاهما كان نادما. هذا هو المجتمع الطاهر الذي أنشأه النبي صلى الله عليه وسلم، والذين كانوا يعيشون في ذلك المجتمع نالوا رضوان الله تعالى. ثم وردت قصة تواضع عمر رضي الله عنه. قال أحد الناس لعمر: أنت خير من أبي بكر. فبكى عمر وقال: والله ليلة من أبي بكر ويوم خير من عمر وآل عمر. هل لك أن أحدثك بليلته ويومه؟ قال: نعم يا أمير المؤمنين. فقال عمر رضي الله عنه: أما ليلته فلما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم هاربا من أهل مكة، خرج ليلا فتبعه أبو بكر. أما يومه فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وارتدت العرب وأنكروا الصلاة والزكاة، حينها عزم الجهاد عكس رأيه، وكتب الله له النجاح، وبذلك أثبت أنه كان على الحق. ثم كان من كبار صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم عثمان، الذي كان الخليفة الثالث، تتميز حياته بصلة الرحم وبميزات كثيرة أخرى. تقول عائشة رضي الله عنها: كان عثمان أكثر الناس صلة للرحم وخشية لله. حين دعت الحاجة إلى توسعة المسجد النبوي، تقدم كثير من الناس ليضحوا من أجل الدين، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم إلى ضم البيوت التي هي حول المسجد إلى المسجد، ومن البديهي أنها كانت ستشترى من أصحابها، فتقدم عثمان رضي الله عنه ليشتريها، فاشتراها ب25,000 درهم. وحين واجه المسلمون مشكلة الماء وكانوا يأخذون الماء من بئر يهودي، وحين واجهوا مشكلة في ذلك، اشترى عثمان رضي الله عنه ذلك البئر من اليهودي بثمن غالي، وهيأ الماء للمسلمين. هذه كانت مواساته لخلق الله.
ثم علي رضي الله عنه قال معاوية لأحد الناس: صف لي عليا. فقال: أو أعفيتني؟ قال: لا أعفيك، لأن السائل كان يعلم أنه كان بينهما خلاف. فقال لمعاوية: إذ لا بد، فإنه كان بعيد المدى شديد القوى، يقول فضلا ويحكم عدلا، يتفجر العلم من جوانبه، وتنطق الحكمة من نواحيه، يستوحش من الدنيا وزهرتها، ويستأنس بالليل وظلمته. أي كان يحب العبادة في الليل بدلا من التوغل في أمور الدنيا. كان غزير العبرة طويل الفكرة، كان كأحدنا، أي كان عيشه بسيطا. والله كان مع تقربه إلينا وقربه منا لا نكلمه هيبة منه، يعظم أهل الدين ويحب المساكين، لا يطمع القوي في باطله. أي إذا كان أحد ذا قوة وأراد اتخاذ موقف باطل طمعا في شيء، فكان حضرته لا يتيح له الفرصة لذلك، بل كان يؤاخذه. لكن الضعيف لم يكن ييأس من عدله. هذه هي خصال علي. فقال معاوية لدى سماع قوله: صدقت، وبكى. وهناك صحابي آخر للنبي صلى الله عليه وسلم اسمه عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، كان يتبوأ مقاما عاليا في التضحية المالية، كان من كبار التجار وذا ثروة كثيرة. ذات مرة سمع شخص صوت إنسان يطوف بالكعبة المشرفة ويدعو الله ويقول: رب احفظني من شح نفسي. فلما نظر إليه فإذا هو عبد الرحمن بن عوف. ذات يوم أتت إلى المدينة قافلة تجارية له، فيها 700 جمل محملة بالحنطة والطحين وغيرها من السلع، حتى صارت هذه القافلة حديث أهل المدينة في كل مكان، إذ كانت كبيرة جدا. فلما بلغ عائشة رضي الله عنها خبرها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: عبد الرحمن من أهل الجنة. فلما علم عبد الرحمن بن عوف بذلك أتى عائشة رضي الله عنهما وقال: اشهدي أني أقدم كل هذه القافلة من 700 جمل بما حملت في سبيل الله تعالى. ومما يدل على المكانة العظيمة لعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أنه حصل بينه وبين خالد بن وليد رضي الله عنهما خصام ذات مرة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا خالد، لا تقل لأصحابي شيئا، لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا لم يبلغ عظمة صباح أو ليلة قضاها عبد الرحمن بن عوف مجاهدا في سبيل الله. هناك صحابي آخر اسمه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، وهناك قصة له مع أمه بعد إسلامه، وهي كما يقول سعد: لما أسلمت قالت أمي: يا سعد، ما هذا الدين الذي قد أحدثت؟ لتدعن دينك هذا أو لا آكل ولا أشرب حتى أموت. فتعير بي فيقال: يا قاتل أمه. قلت: لا تفعلي يا أمه.
إني لا أدع ديني هذا لشيء. قال: فمكثت 3 أيام مع لياليها لا تأكل ولا تشرب حتى جهدت واشتد جهدها. قال: فلما رأيت ذلك قلت: والله يا أمه، لو كانت لك 1000 نفس فخرجت نفسا ما تركت ديني هذا لشيء، إن شئت فكلي وإن شئت فلا تأكلي. فلما رأت ذلك أكلت. يقول الله لنا: عليك بطاعة الوالدين وخدمتهما، أما إذا لح عليك بمخالفة الدين وعصيان الله تعالى فلا تطعهما، بل عليك بطاعة الله. لقد شرفه الله تعالى بحراسة النبي صلى الله عليه وسلم. تقول عائشة رضي الله عنها: أولما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ظل يسهر عدة ليال ولم يستطع النوم، فقال في ليلة: ليت رجلا صالحا من أصحابي يحرسني الليلة. كانت الأيام أيام خوف، فأراد أن يستريح قليلا. تقول عائشة رضي الله عنها: فبينما نحن كذلك إذ سمعنا صوت السلاح، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هذا؟ قال: أنا سعد، جئت أحرسك لأني شعرت بالخوف عليك. قالت: ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم بهدوء وظل يدعو له. وهناك صحابي آخر اسمه زبير بن العوام رضي الله عنه، كان شديد الخشية، أعني كان يخشى الله كثيرا مخافة أن يعصي الله فيؤاخذه. قال له ابنه ذات مرة: أبي، لماذا لا تروي الحديث كثيرا عن النبي صلى الله عليه وسلم كما يفعل أصحابه الآخرون؟ قال: لقد لازمت النبي صلى الله عليه وسلم ورافقته منذ إسلامي ولم أفارقه قط، وقد سمعت عنه الكثير وعندي أحاديث كثيرة، لكني أخاف تحذير النبي صلى الله عليه وسلم إذ قال: من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار، فأخاف أن أخطئ فأتفوه بكلام ربما لم أفهمه جيدا. كان شجاعا شديد البسالة. لما طالت محاصرة الإسكندرية جاء بسلم وأخذ يصعد على جدار الحصن، فقال له أصحابه: الطاعون متفش في المدينة بشدة. قال: لا بأس، جئنا للطعن والطاعون. ولم يرضى بقولهم وصعد جدار القلعة. كان كثير المال، كلما أتاه مال تصدق بأكثره في سبيل الله تعالى. ومن هؤلاء الصحابة طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه، كان ثريا وكثير الإنفاق في سبيل الله تعالى. ذات مرة باع جزءا من عقاره لعثمان رضي الله عنهما ب700,000 درهم، ثم أنفقها كلها في سبيل الله. وكانت الضيافة من خصاله البارزة. ذات مرة جاء النبي صلى الله عليه وسلم 3 من إحدى القبائل وأسلموا، وكانوا شديد الفقر والبؤس، فقال صلى الله عليه وسلم لصحابته: من يتولى ضيافتهم؟ فرضي طلحة بضيافتهم مسرورا، وذهب بهم إلى بيته وأسكنهم فيه، وظل يكرمهم بضيافته حتى جعلهم من ضمن أفراد بيته، ولم يفرق بينه وبينهم إلا الموت.
كان طلحة رضي الله عنه شديد الحرص على الصداقة والأخوة. عوقب كعب بن مالك الأنصاري رضي الله عنه بالمقاطعة لغيابه عن غزوة تبوك، فلما أعلن النبي صلى الله عليه وسلم العفو عنه بأمر الله تعالى، حضر كعب إلى مجلس النبي صلى الله عليه وسلم، فسارع إليه طلحة لاستقباله بكل وله وشوق، وصافحه وهنأه. وكان كعب يذكر صنيعه هذا دائما، ويقول: لم يبد لي أحد ما أبداه لي طلحة من الحفاوة والفرحة. وهناك ميزة أخرى لطلحة بشأن العلاقات بين الزوجات والأزواج. تقول زوجته: كان طلحة إذا رجع إلى البيت دخل ضاحكا مبتسما، أي كان كثير العمل والأشغال، ومع ذلك إذا رجع إلى البيت لم يرجع عبوسا ومكشرا بحيث يخاف منه أهل البيت وينزوون في زاوية منه. كلا، بل كان يرجع إلى البيت فرحا ويخرج منه مسرورا، مما يعني أنه كان يعاشر أهل بيته بالحسنى، وكان يعيش معهم فرحا، وليس أنه كان يعاملهم بغير ما يعامل به الناس خارج البيت. تقول زوجته: إذا سألته لم يبخل، وإذا لم أسأل لم ينتظر لكي يسأل، أي أنه كان يعطينا بدون سؤال منا أيضا، وكان يطلع على حاجاتنا ويسعى لسدها من تلقائه. كانت له 4 نساء، وكلهن كن فرحات جدا. تقول زوجته هذه: كان يشكر المعروف ويعفو عن الخطأ. فهذه هي المبادئ التي تبعث الطمأنينة في البيوت وتقوي العلاقات بين الزوجين. لذا فهذا الصحابي أسوة لنا في هذه الأمور أيضا. لقد روي في باب طاعة الصحابي عبد الله بن مسعود الخليفة أن عمر رضي الله عنه عينه لتعليم أهل الكوفة وتربيتهم، وكتب إليهم: وقد آثرتكم بعبد الله بن مسعود على نفسي، أي أبعثه لتربيتكم، مع أننا بحاجة ماسة إليه هنا في المدينة. كان عبد الله بن مسعود يحتل مكانة رفيعة جدا، وقد حافظ عثمان رضي الله عنه أيضا على مكانته هذه، بل أمره على الكوفة وولاه أيضا دار القضاء وبيت المال. كان أهل الكوفة يحدثون بعض الفتن والمشاكل، لذا عزله عثمان رضي الله عنه من الولاية لحكمة ما، ودعاه إلى المدينة وطلب منه المكث هناك. عندها طلبه منه أهل الكوفة ألا يعود إلى المدينة، بل يبقى عندهم في الكوفة، وأخذوا على عاتقهم مسؤولية ألا يضره أحد. فقال عبد الله بن مسعود: إن طاعة الخليفة واجبة علي، ولا يمكنني بأي حال أن أفتح باب فتنة عاصيا أمر الخليفة. فعاد إلى المدينة. وقد روى عنه أحد الرواة ما مفاده: لقد جلست في مجالس الصحابة كثيرا، ولكن عبد الله بن مسعود كان فريدا من بينهم من حيث الزهد في الدنيا والرغبة في الآخرة. كان يحب النظافة والرشاقة الظاهرية أيضا، فمع كونه زاهدا في الدنيا فقد روى عنه أحد خدامه أنه كان يلبس لباسا أبيض فاخرا ويستخدم أجود العطور. يقول أبو طلحة رضي الله عنه ما مفاده: كانت تفوح منه رائحة زكية جدا، لدرجة كان يعلم في الظلام أيضا بسبب رائحته أن عبد الله بن مسعود قادم. ثم خذوا مثل بلال رضي الله عنه الذي تحمل أصناف المصائب ولم يخرج من فمه إلا أحد. كان يجر على رمال حارقة، ومع ذلك ثبت على إيمانه
وأعلن دائما: أحد أحد، ولا إله إلا الله، محمد رسول الله. ثم هناك سعد بن معاذ الأنصاري الذي حقق يوم بدر تمثيلا عن الأنصار ما كان يتوقعه النبي صلى الله عليه وسلم منهم، وقال ما معناه: لقد آمنا بك يا رسول الله وصدقناك وشهدنا أن ما جئت به حق، وقد عقدنا معك عهدا وثيقا أننا سنطيعك دائما، فتقدم يا رسول الله كما أراك الله، وستجدنا معك بإذن الله. ولو أمرتنا نقفز في البحر لقفزنا، ولن يتأخر منا شخص واحد، لا نخاف مواجهة العدو، بل سنقاتله بكل شجاعة، ونحن واثقون من أن الله تعالى سيريك منا ما تقر به عينك، فمرنا يا رسول الله وسنذهب معك حيثما ذهبت. إذن هؤلاء الصحابة قد أوفوا بعهودهم وضربوا أمثلة عليا، فرضي الله عنهم. لقد ذكرت بعض الأمثلة فقط من سيرة الصحابة، وإلا فالتاريخ زاخر بها، والصحابة أسوة حسنة يجب أن نتأسى بها. يقول المسيح الموعود عليه السلام: إن نيل الفوز والفلاح بدون القرآن أمر مستحيل، والحصول على مثل هذا النجاح أمر خيالي يتحراه الناس. يجب أن تضعوا أمامكم أسوة الصحابة، وانظروا كيف أنهم عندما اتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآثروا الدين على الدنيا تحقق كل ما وعدهم الله به. لا شك أن المعارضين كانوا يستهزئون بهم في البداية بأنهم لا يستطيعون الخروج من بيوتهم بحرية، ومع ذلك يدعون أنهم سوف يصبحون ملوكا، والحق أنهم قد نالوا بتفانيهم في طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم ما لم ينالوه منذ قرون طويلة. كانوا يحبون القرآن الكريم ورسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانوا ساعين في طاعتهما ليل نهار، ولم يتبعوا الكفار حتى في التقاليد والعادات، أي قد نبذوا كليا ما كان يعمله الكفار. عندما آمنوا بدأوا بالعمل بتعاليم الإسلام وحده، وما دام الإسلام في هذا الحال حالفه الازدهار والرقي، أي ظل الإسلام يحرز التقدم. ثم يقول عليه السلام في مكان آخر ذاكرا فضائل الصحابة: كان الصحابة مخلصين ومطيعين لرسول الله صلى الله عليه وسلم لدرجة لا يوجد نظيرهم في أتباع أي نبي، وكانوا قائمين على أوامر الله بحيث يزخر القرآن الكريم بمدحهم. لقد ورد أنه عندما حرمت الخمر أهرقت الخمر التي كانت في الأواني وسالت بها القنوات كما يروى، ولم يصدر من أحدهم بعد ذلك تلك الفعلة الشنيعة، بل صاروا أعداء للخمر بكل معنى الكلمة. انظروا إلى هذا الثبات والاستقامة على الطاعة. إن الإخلاص والحب وحسن الاعتقاد الذي يطاع به رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوجد نظيره في غيرهم قط. يتبين من قراءة وقائع قوم موسى عليه السلام أنهم أرادوا أن يرجموه أكثر من مرة. أما حواري عيسى عليه السلام فكانوا ضعفاء الاعتقاد لدرجة اضطر المسيحيون أنفسهم للاعتراف بذلك، وقد سماهم المسيح نفسه ضعيف الاعتقاد في الإنجيل. لقد خانوا معلمهم بشدة وخذلوه في ساعة العسرة، تسبب أحدهم في القبض عليه والآخر أنكره ولعنه. ولكن الصحابة كانوا مطيعين ومخلصين للنبي صلى الله عليه وسلم، حتى شهد الله أنهم لم يقصروا في التضحية بأرواحهم في سبيل الله،
وقد تحلوا بكل صفة من صفات الإيمان مثل العبادة والزهد والسخاء والشجاعة والإخلاص، ولم توجد هذه الشروط الإيمانية في أي قوم آخر. المصائب والشدائد التي تحملها الصحابة في صدر الإسلام لا يوجد نظيرها في قوم آخرين. لقد تحمل هؤلاء البواسل المصائب ولم يتركوا الإسلام. لقد بلغت تلك المصائب مرحلة اضطروا لترك وطنهم والهجرة مع النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما تجاوز شر الكفار الحدود كلها واستحقوا العقوبة، أمر الله تعالى الصحابة أنفسهم أن يعاقبوا هؤلاء القوم المتمردين. فاضطر هؤلاء القوم الذين كانوا يعبدون ربهم في المساجد ليل نهار، وكان عددهم قليلا ولم تكن لديهم عدة وعتاد حربية للخروج إلى الميدان للدفاع ضد هجمات الأعداء، فكانت الحروب الإسلامية دفاعية كلها. ثم يقول عليه السلام في موضع آخر: لو ألقينا نظرة على زمن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لوجدنا أنهم كانوا أناسا بسطاء على شاكلة الإناء النظيف والطاهر الذي يصبح نظيفا بالتلميع. كذلك كانت قلوب الصحابة منورة بأنوار كلام الله تعالى ومطهرة من صدأ الكدورة الإنسانية، وكأنهم كانوا مصداقا حقيقيا لقوله تعالى: قد أفلح من زكاها. فعلى الإنسان أن يكون نقيا هكذا وينظف نفسه دوما ليصبح كإناء ملمع طاهر حتى يوضع فيه طعام إنعامات الله تعالى. ولكن كم هم مصداق قد أفلح من زكاها في هذا العصر؟ إذن علينا أن نسعى جاهدين نصلح أنفسنا وننظف أواني قلوبنا. فلما آمنا بالمسيح الموعود عليه السلام المحب الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم، فعلينا أن نعمل بكل ما بينه المسيح الموعود عليه السلام. من المعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي قدم سنته وأسوته في البداية، ثم قدم لنا أصحابه أسوتهم، فلا يمكن أن نكون مسلمين حقيقيين ما لم نتأسى بتلك الأسوة. وفقنا الله جميعا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.